جهازك يحتاج إصلاح. نوفر تشخيصا مجانيا بدون مكالمات أو تنقل، نستلمه من بابك ونرجعه إليك. قبل الإصلاح نرسل عرض السعر ونكمل بس بعد موافقتك. بسيط وشفاف واحترافي. الرابط في الوصف. مرحبا بكم في دليلنا الفني حول كيفية تغيير بطارية جهاز إيماي 16R3. إذا كنت تواجه مشاكل في عمر البطارية أو انطفاء الجهاز بشكل مفاجئ، فمن المحتمل أن تكون بحاجة لتغيير البطارية. سنقدم لك خطوات سهلة للقيام بذلك بنفسك. الخطوة 1: التحضير. قبل البدء، تأكد من أن لديك الأدوات اللازمة: مفك براغي، بطارية جديدة متوافقة مع إيماي 16R3، وإسفنجة أو قطعة قماش لحماية الشاشة. الخطوة 2: إيقاف التشغيل. قم بإيقاف تشغيل الجهاز وفصل جميع الكابلات. تأكد من أن الجهاز غير متصل بالشاحن. الخطوة 3: فتح الغطاء الخلفي. استخدم مفك البراغي لفك البراغي الموجودة على الغطاء الخلفي. كن حذرا عند إزالة الغطاء حتى لا تتسبب في أي ضرر. الخطوة 4: تحديد موقع البطارية. بعد إزالة الغطاء، ابحث عن البطارية. عادة ما تكون موصولة بكابلين، أحدهما سالب والآخر موجب. الخطوة 5: فصل البطارية القديمة. قم بفصل الكابلات بعناية، وكن حذرا حتى لا تتلف أي جزء آخر من الجهاز. الخطوة 6: تركيب البطارية الجديدة. قم بتوصيل البطارية الجديدة بنفس الطريقة التي كانت بها البطارية القديمة. تأكد من توصيل الكابلين بشكل صحيح. الخطوة 7: إعادة الغطاء. بعد تركيب البطارية، قم بإعادة الغطاء الخلفي وثبت البراغي بشكل جيد. الخطوة 8: تشغيل الجهاز. قم بتشغيل الجهاز وتحقق من أن كل شيء يعمل بشكل صحيح. إذا واجهتك أي مشاكل خلال العملية، يمكنك الاستفادة من خدماتنا للتشخيص المجاني. نحن نقدم أيضا خدمة الاستلام من المنزل لمساعدتك في حال كنت غير مرتاح للقيام بذلك بنفسك. بالنسبة للأسعار، فإن تكلفة البطارية الجديدة تتراوح حسب الجهة التي تشتري منها، ولكن يمكنك توقع أن تكون الأسعار تنافسية. نحن نضمن لك أفضل سعر قبل الإصلاح. في النهاية، تغيير بطارية جهاز إيماي 16R3 ليس بالأمر الصعب إذا اتبعت الخطوات الصحيحة. إذا كنت بحاجة إلى أي مساعدة إضافية، لا تتردد في التواصل معنا للحصول على الدعم اللازم. جهازك يحتاج إصلاح. نوفر تشخيصا مجانيا بدون مكالمات أو تنقل، نستلمه من بابك ونرجعه إليك. قبل الإصلاح نرسل عرض السعر ونكمل بس بعد موافقتك. بسيط وشفاف واحترافي. الرابط في الوصف.